ما بتلاقي الممثل السوري اشطر من اللبناني؟ يعني لا ابدا. لا قصدي فنيا ك skills بس. ابدا، بينعدوا على الاصابع الممثلين السوريين اساسا، بينعدوا يلي skills تبعهم. لكن ليه ليه عم عدهم بيبيعوا برا؟ شو بعمل؟ عدهم عدهم. مين اوسكار؟ بيبيعوا بال MBC، بيبيعوا هيدي OSN راحت هلا، ابو ظبي TV كذا عندهم، وكمان عندهم relationships. مين افضل ممثلين يعني سوريين؟ اعطيني ال top five. مين؟ ممثلين سوريين البياعين. البياعين يعني عم نحكي عابد، تيم، وشاطرين طبعا، وشاطرين ما عم نقول لا، بس انه نحن في عندنا كمان خامات منيحة. اسمح لي مكسيم، ما يزعلوا منا هلا. البياعين بنعرفهم، بس كشطاره وتقنيات انت كفنان مين برايك؟ محمد حداقي واحمد الاحمد. مين اللبناني البياع؟ محمد حداقي واحمد الاحمد من العب السوريين اذا.